سلام. طورطيه بالبطاطا وخيزو كتجي روعه. غادي تاخذوا البطاطا تحكوها في الحكاكه الغليظة. عندنا هنا 3 الحبات كبار ديال البطاطا، واحد الحبة كبيرة د خيزو، ومن بعد ما تحكوهم غادي تعصروهم مزيان من الماء. غتضيفوا ليهم 3 د المعالق د المايزينا، رشيشه د الملحة ورشيشه ديال البزار، ونخلطوا كلشي مزيان حتى يتجانسوا لينا هاد العناصر. خيزو محكوك، البطاطا، رشيشه د الملحة، رشيشه د البزار. بغيتو تضيفوا شوية ديال الزعتر ضيفوه، والمايزينا. في مقيله سخونة غادي نديروا واحد الرشيشه ديال زيت البلدية، وغادي نديروا نصف الكمية ديال البطاطا وخيزو اللي خلطنا مع المايزينا والمليحه والبزار والزعتر، وغنضيفوا الفرماج، اي نوع ديال الفرماج عندكم، وضيفوا الكمية الثانية ديال البطاطا وخيزو والمايزينا مع الملحة والبزار والزعتر. غطيوهم حتى يطيبوا من التحت، ومن بعد قلبوهم، وكيكون هذا هو الشكل ديالها، كتجي رائعة. بالصحة والراحة، جربوها غادي تعجبكم. تبخلوش عليا ب like و partage.